السلام عليكم. أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج 5 عربيات. دقايق بسيطة بنتكلم فيها عن العربيات والمشاكل وبعض الأعطال إزاي نقدر نحلها ونتفاداها. وهنتكلم النهاردة عن إزاي تركن عربيتك الأوتوماتيك، وطبعا هنا بقصد الركنة الطويلة، إن أنت سايب عربيتك من أول ساعة لغاية 6-7 ساعات اللي أنت بتبيت العربية وطلع تنام. في ناس بتركن العربية الأوتوماتيك على الغيار البي، إنها بتجيب العربية على الغيار البي وتسيبها من غير ما تشد فرامل اليد، وممكن تشد فرامل اليد بعد ما تحطها على البي. وفي ناس فرامل اليد عندها ملغية أو بايظة وبتعتمد على البي بس. الموضوع ده غلط جدا. ليه بقول لك غلط جدا؟ لأن الميكانيزم اللي بيوقف العربية بيخليها ما تتحركش أو ما تتزقش بالغيار البي ده بيكون عبارة عن لوك صغير جدا بيركب على ترس في الفتيس، كأنك بالظبط جايب مسمار وحطه في جنزير العجلة. يعني تخيل ان انت عندك عجلة وبصيت على الجنزير بتاع العجلة، في الفتحات بتاعة الجنزير انت حاطط مسمار صغير وبتقول انا كده وقفت العجلة. شفت حجم العجلة ده كله بيبقى معتمد على المسمار الصغير ده. فتخيل بقى العجلة ديت مركونة على مكان مايل، تحميل حجم العجلة ده كله بيبقى واقف على المسمار ده. فالمسمار ده مع الوقت ممكن يتني وممكن يتكسر، ودي بتعمل مشكلة جامدة في الفتيس، لأن اللوك ده بيبقى حاجة زي الصباع صغيرة جدا بتركب على سن ترس في الفتيس الأوتوماتيك. ديت لو اتكسرت بتعمل مشكلة جامدة جدا في الفتيس. فتخيل بقى ان انت راكن عربيتك في مكان كمان مايل، مع تقل العربية مع الميل كل الحمل ده متحمل على صباع صغير في الترس بتاع الفتيس. وده بيبان معاك الصبح في الناس اللي بتركن عربياتها في مكان مايل، بيبان معاك لما تيجي تجيب العربية من البي للآر أو من البي للدي، بتلاقي شدة الفتيس من البي تقيلة جدا، لأن تقل العربية مع الميل عامل تحميل كبير جدا على اللوك، فده اللي بيخلي الفتيس تقيل لما تسحبه من البي للآر. طيب ازاي بقى نركن العربية الأوتوماتيك ركنة صحيحة وبطريقة صحيحة تحافظ على الفتيس؟ انت خلاص راجع مروح او رايح شغلك وخلاص هتركن العربية. طبعا اخر حاجة وانت بتركن العربية بتبقى دايس فرامل عشان العربية تقف، تمام؟ وانت دايس فرامل رجل هتجيب العربية على الان كده، انت مورت العربية، فصلت الفتيس عن الموتور، تمام؟ وتروح شادد فرامل اليد وانت دايس فرامل الرجل. بعد ما تشد فرامل اليد تسيب فرامل الرجل. بعد كده هتحس ان العربية اتحركت حركة بسيطة جدا. يبقى انت حملت الميل وتقل العربية كله على التيل والطنابير ورا اللي بيشتغل عليهم فرامل اليد، لان فرامل اليد بتشتغل على التيل والطنابير في العجلات الخلفية. يبقى انت كده حملت وزن العربية بالميل بتاعها على فرامل اليد. بعد ما شديت فرامل اليد هتدوس فرامل الرجل تاني وتجيب العربية على البي وتبطل العربية وتطلع مفتاحك، وبكده ركنت العربية بطريقة صحيحة وسليمة تحافظ على العربية وتحافظ على أجزاء الفتيس. نقول مع بعض الخطوات تاني. انت كده وصلت بالسلامة تحت البيت أو وصلت الشغل ودايس فرامل رجل، هتجيب العربية على الإن وبعدين تشد فرامل يد وبعدين تسيب فرامل رجل. هتلاقي العربية اتحركت حركة بسيطة، خدت وضعها كده خلاص. هتدوس فرامل رجل تاني وتجيب العربية على البي وتطلع المفتاح، وكده الحمد لله على سلامتك. في نهاية الحلقة بتمنى تكون المعلومة مفيدة ليك، ويشرفنا أن حضرتك تعمل لنا اشتراك على القناة على اليوتيوب وتشير الحلقة عشان الناس تستفيد بالمعلومة، وربنا يستر طريقنا جميعا، وبالتوفيق للجميع. أحمد شاهين.